الكاميرا الأمامية مخفية بالكامل تحت الشاشة، ومو أول تجربة لZTE، لا نتكلم على التجربة الثانية لهم وتطور ملحوظ جدا مع ZTE Axon 30 5G. خلونا نتعرف على هالأجهزة وكيف طريقة الحصول عليها في المملكة العربية السعودية وباقي الدول العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وأكسون من ZTE. السلسلة هذه في نفس فئات منها جابت لنا تقنيات مرة رايقة زي البصمة المدمجة في الشاشة وأيضا الكاميرا اللي مخفية تحت الشاشة. ولو تكلمت عن ZTE Axon 30 5G، هو جوال يعطي إمكانيات عالية سواء في الشاشة والأداء، ويتميز كمان بامتلاكه كاميرا أمامية مخفية تحت الشاشة، ونوعا ما حتلاحظ هذه الكاميرا بشكل كبير، ولكن نفس هذه الكاميرا أداءها متواضع بشكل عام. تجربة التصوير تحتاج جهد أكبر من ZTE، ولكن هم على الطريق الصحيح. ومن ناحية جودة التصنيع، فZTE Axon 30 أكثر مواده مصنوعة من الزجاج باستثناء الإطار لأنه مصنوع من البلاستيك. الواجهة الخلفية منحنية ونلاحظ فيها علامة أكسون في الأسفل ومقابلها شعار ZTE مع ال 5G. الجهة الخلفية يجي فيه بنفس الزاوية مستطيل طولي بداخله دائرتين، دائرة للكاميرا الأساسية ودائرة لباقي الكاميرات. الواجهة الأمامية كلها شاشة، لأن الكاميرا أرجع وأقول مخفية تحت نفس الشاشة، وراح اتكلم عنها في التفصيل بهالفيديو. بس خليني اكمل على هالجهاز وقبل ما اروح لاخوانه، لانه ترى حتى الاكسون 20 اللي انتم شايفينه هنا برضو بتكلم عليه بلمحة بسيطة. المهم، جوال الاكسون 30 5G سماكته 7.8 ملم، وتعتبر هالسماكة جيدة، والوزن حوالي 189 جرام، وممكن يكون ثقيل شوي عند الاستخدام بيد واحدة. وبرضو نظام التبريد في الجوال يعتمد على الفيبر تشامبر، تبريد بالبخار، بالإضافة إلى مادة الجرافين واللي راح تساهم في امتصاص الحرارة. وبشكل عام ترى نظام التبريد يعتبر مرضي على إمكانيات اللي يقدمها نفس هذا الجهاز. جيت للمعالج اللي هو الكوالكوم سناب دراجون 870 ب8 أنوية ودقة تصنيع 7 نانومتر، يدعم تقنية ال 5G، والمعالج الرسومي هو الأدرينو 650. في اختبار الجيك بنش 5، وأهم شيء أكيد الاختبارات والأداء، عطى 980 نقطة في النواة الواحدة. ويوم جربنا نفس الجهاز في الأنوية المتعددة عطى 3148 نقطة، وأمامكم مقارنة بينه وبين جوالات أخرى من نفس هذه الفئة. أكيد أكثركم بيستانس على شاشة بدون ثقوب، بالذات مع الألعاب. فتجربة اللعب كانت في لعبة PUBG على الإعدادات العالية تلقائيا وبأعلى نمط في الإطارات، والأداء بشكل عام كان مرة سلس، والنعومة والاستجابة عالية، وبشكل عام التجربة كانت جدا مرضية. الجهاز سعة بطاريته 4200 ملي أمبير، ويدعم الشحن بقوة ال 65 واط بتقنية الكوالكوم كويك تشارج 4 بلس، وبعد التجربة من 0 ل 76% في 30 دقيقة بس. حجم الشاشة 6.92 إنش من نوع الأموليد، تجي بدقة الفول اتش دي بلس، ومعدل بكسلاتها 400 بكسل لكل إنش. وبعد التجربة عطت ألوان مشبعة وعمق سواد عالي، وتعتبر مرضية للأمانة. برضو معدل التحديث في الشاشة 120 هرتز، وتردد اللمس فيها 360 هرتز. وللتوضيح، تردد الشاشة بيعطي نعومة وسلاسة أفضل في الاستخدام، وتردد اللمس بيعطي استجابة عالية في الضغط، أو بالأصح في النقر على نفس الشاشة. ZTE Axon 30 5G عنده 4 كاميرات خلفية. الأساسية عريضة بدقة ال 64 ميجا بكسل، هي اللي لها دائرة لحالها، تجي بمستشعر سوني IMX 682، وهذا المستشعر حيساعد بسحب إضاءة بشكل أفضل لتقديم صور ليلية مرضية. حتى التفاصيل والجودة حقت الصور بشكل عام حتساهم في تحسين تجربتكم هالمستشعر اللي موجود. الكاميرا الثانية عريضة جدا، هي 8 ميجا بكسل. الثالثة لتصوير الماكرو دقتها 5 ميجا بكسل، وفي كاميرا كمان للعمق دقتها 2 ميجا بكسل. أروح الحين الكاميرا الأمامية. الحين الكاميرا الأمامية المفروض ميزة في الأكسون لأنها مخفية تحت الشاشة، والكاميرا هذه لو أخذناها تقنيا دقتها 16 ميجا بكسل. بحسب ZTE الجزء الخاص بالكاميرا تحت الشاشة يوجد فيه 7 طبقات متنوعة بين غطاء زجاجي وشمعات أولد خاصة وأقطاب كهربائية شفافة، كلهم يشتغلوا مع بعض بشكل ممتاز لإخفاء الكاميرا وتقديم أداء أفضل عند التصوير أيضا. لأنه في مشكلة دائما تصير مع الكاميرات اللي تحت الشاشة، شفناها في شركات أخرى سوت نفس التقنية. يوم أنت تجي تشغل محتوى تاخذ كامل الشاشة، حتلاقي إنه البكسلات تطلع نوعا ما، الكاميرا توضح أحيانا، ولكن لما تجي تستخدم الكاميرا، طيب الطبقات اللي موجودة أمام الكاميرا واللي أصلا استخدمت لكم عشان تعطيكم الشاشة الكاملة، شو نسوي فيها؟ إذا كانت مطفية ولا إذا كانت قاعدة تسوي عائق ما بين الكاميرا وما بين نفس الشيء اللي تبي تصوره، تطلع الصورة سيئة.
وهنا التحدي الكبير مع هذه التقنيات، وعشان كذا ZTE حطت السبع طبقات. كمان نقطة أحب أوضحها، وأنه ZTE أضافت شريحة الاندبندنت UDC chip. هالشريحة عطت مزايا عديدة وساهمت في زيادة معدل البكسلات لل 400 بكسل للإنش في جزئية الشاشة اللي تحت الكاميرا، وأيضا قدمت ميزة اسمها السمارت بيكسل انهانسمنت اللي هي تطور البكسلات الذكي. هالميزة تحسب الوقت وحرارة كل بكسل لإنشاء نموذج فعلي يواكب السطوع واللون عشان تواكب الشاشة الأساسية، وعشان برضو الكاميرا تكون مخفية قدر المستطاع. طيب ناخذ تجربة التصوير بالعدسة الأساسية، فعطت سحب إضاءة جيد مع جودة مرضية، والألوان متذبذبة بين الحارة والباردة، وبشكل عام تأدي الغرض. وأتمنى يشتغلوا شوي على معالجة الصورة. العدسة العريضة جدا زاويتها 120 درجة، وبعد التجربة كانت مقبولة إلى عادية. وللأمانة في بعض الظروف كانت التفاصيل مو مرة واضحة، وكأن في مشكلة في نظام المعالجة، ويمكن تحديث يجي يحل لنا كل هالموضوع. عدسة الماكرو تعطي نتائج جيدة إلى مقبولة. أحيانا مع الاهتزاز أثناء التصوير تقل الجودة شوي، ويبي لكم تثبيت أكثر للكاميرا عشان تحصلوا على أفضل جودة ممكنة. وأتكلم على يا تستخدموا ترايباد، يا تحطوا الكاميرا على سطح كذا وأنتم قاعدين تصوروا، إن شاء الله تضبط الأمور أحسن. وفي تصوير البورتريه النتائج حقت العزل والتغبيش جيدة جدا وما راح تخيبكم. نقطة إضافية أحب أذكركم فيها، الإضاءة ترى تأثر بشكل كبير، وكل ما زادت وجات بالشكل الصحيح راح تحصلوا على أفضل جودة ممكنة في الصورة. الجهاز يدعم تصوير الفيديو بدقة ال 4K و60 إطار في الثانية، والنتائج بعد التجربة جيدة، والاهتزاز كان قليل، لكن تفقد الكاميرا شوية تركيز، وممكن مع التحديثات برضه هالموضوع يضبط. في العدسة الأمامية سواء البورتريه أو الصور العادية نتائج الأمانة كانت عادية. واضح أن الكاميرا تسحب الإضاءة الموجودة على الشاشة شوي، وأتوقع لسه الكاميرا اللي تحت الشاشة تحتاج تطور أكثر بكثير عشان توصل لجودة الكاميرات اللي أصلا استوت وصارت مرة ممتازة في كل جوالاتنا، ولكن إخفائها تحت الشاشة مرة كويس. وإذا أنتم من النوع اللي يشاهدوا محتوى كثير حتعرفوا أن الشاشة بالكامل تستمتعوا فيها، وما حتنتبهوا أبدا لهذه الكاميرا، ولكن لما تجوا تستخدموا الكاميرا الأمامية حتكون موجودة وتساعدكم. الذاكرة العشوائية 8 جيجا، والسعة التخزينية 128 جيجا بايت، وبرضه الجهاز يدعم تشغيل شريحتين أو شريحة وكذاكرة مايكرو اس دي. النظام التشغيلي هو الأندرويد 11 مع واجهة الماي او اس 11 من ZTE. الواجهة فيها كل شيء تعودنا عليه من نظام الأندرويد، وسهلة وبسيطة في الاستخدام، وفي اختصارات رايقة تلاقوها في الوصول للخصائص. برضو نقطة إضافية أحب أنوه عليها، وأنه النظام يدعم متجر تطبيقات جوجل بلاي بالكامل، ومدعوم بشكل كامل من جوجل هذا الجهاز، فحتلاقوا تحديثاتكم أموركم تطبيقاتكم كلها ماشية الأمور زي الفل. على فكرة ليش 3 أجهزة موجود هنا؟ أولهم ZTE Accent 25G، هذه النسخة اللي جت العام الماضي وكان فيها التقنية لأول مرة، وحبيت أشوف الفرق ما بين الصور اللي تؤخذ بالكاميرا اللي مخفية تحت نفس الشاشة. فالحين أمامكم صورة مأخوذة بالأكسنت 20 ونفس الصورة بالزاوية وكل شيء مأخوذة بالأكسنت 30، فهنا نعرف أنه تطورت الصورة بشكل ملحوظ. وهنا برضو في ZTE Accent 35G النسخة الصينية عشان أقارن ما بينها وما بين النسخة العالمية واللي هي قاعد أقدمها لكم بشكل أساسي بهذا الفيديو. فهنا نعرف أنه ZTE عندهم التوجه في الانتشار في الصين وخدماتهم وكل شيء، وبرضو عندهم التوجه للعالمية، وبيجيكم الرابط لاحقا عشان توصلوا للمتجر العالمي حق ZTE. الجوال ارجع له واقول انه يدعم البلوتوث 5.1 والواي فاي بالتردد الثنائي، ويدعم تقنية NFC واللي تمكنكم من استخدام خدمات الدفع على الجوال، وايضا تستفيدوا من محفظة الكترونية زي STC Pay. ال ZTE Accent 30 يمتلك مستشعر للبصمة مدمج في الشاشة، وبعد التجربة عطى سلاسة مرة رايقة والاستجابة مرضية، وبرضه يدعم فتح الجوال من خلال نفس الوجه، ولكن الصورة والأمر هذا ما هو بآمن فلا تعتمدوا عليه. النسخة العالمية والنسخة اللي وصلتني يجي في الصندوق غلاف شفاف، كيبل شحن سريع، أدابتر USB-C إلى 3.5، وبرضو الجهاز يجي بسعر صادم على الخصائص اللي فيه، فحوالي $499 تقريبا، يعني 1887 ريال، وأمامكم العملات الأخرى. والحين أتكلم على نسخة 8 جيجا 128 جيجا بايت كسعة تخزينية، وفي نسخ ثانية عندهم اللي تجي بذاكرة 12 جيجا واللي توصل تقريبا ل 2200 ريال. الحين خليني أعطيكم فكرة عن النسخة السابقة اللي هي الأكسنت 20 اللي تجي بنفس حجم الشاشة واللي هي 6.92 إنش مع معالج من الفئة المتوسطة واللي هو السناب دراجون 765 جي. ليش جي؟ لأنه الجهاز يدعم شبكة ال 5G، وكل الأجهزة اللي بالفيديو تدعم شبكة الجيل الخامس، والجهاز يقبل شحن سريع بقدرة 30 واط. وإذا تبغوا مقارنة ما بينه وبين جوال ثاني من الفئة المتوسطة بس أعطوني. أرجع لهالجهاز الرائق الأكسن 30
5G. أهم إيجابياته كون الكاميرا تحت الشاشة، فحتعطيكم لمسة متقدمة في الجوال. وما ننسى أنه الجيل الماضي واللي هو الأكسن 20 كان أول جيل يباع في السوق يحتوي على هذه الميزة. هنا صارت الميزة أفضل، أحسن، وبسعر مغري جدا. لو جينا لكاميرا ثانية موجودة بشكل رسمي حاليا في أسواقنا مخفية تحت نفس الشاشة، هتكلم عن السامسونج فولد 3 أو لحظة سامسونج جالكسي زي فولد 3 5G، واللي الكاميرا حقته تجي مخفية تحت الشاشة بس بسعر حوالي 6000 ونص. ZTE Axon 30 أداؤه يعتبر ممتاز في الألعاب والاستخدام اليومي على هالسعر، وبرضو أداء الشاشة مرضي واستجابته عالية. طيب تسوى عليكم انه تشتروه من خارج؟ اذا اخذتوه من برا من نفس الرابط اللي موجود في الوصف حق الحلقه، هتعرفوا انكم هتاخذوا مغامره شحن الجهاز من الخارج، ولكن ايضا ZTE بيكون في تواصل مع نفس البيع والاخذ والعطاء معاكم علشان انكم الجهاز تمشوا مع الضمان حقه. هو المساله انهم قاعدين مسوين زي الستور العالمي وقاعدين يبيعوا بشكل عالمي اونلاين، وفي اكيد اشياء تمنيت تكون افضل في الجهاز. فأداء الكاميرات الخلفية كان ممكن يكون أفضل برمجيا مع تحديثات، ونفس الشيء مع الكاميرا اللي تحت الشاشة واللي تمنيت أيضا أنها تكون أفضل مما شفته هنا، ولكن ما أنكر أنه تطور من الجيل اللي قبل. البطارية تمنيتها تكون أكبر، لأنه بصراحة قدرة الشحن السريع ذي اللي موجودة تشحن الجوال إلى فوق 70% بنص ساعة، فما يمديكم تحطوه على الشحن كثير. المهم جهاز ZTE Axon 30 5G متشوق لوجود رسمي لهم في المملكة العربية السعودية، ويعطيهم العافية على تواصلهم معاي، وانه هالنسخ جتني وقدرت اجرب الاجهزة وقدرنا نسوي معاهم شيء مرة رايق. فالفكرة اعطوني تقييماتكم، مين اللي عنده تجارب مع اجهزة ZTE والأكسن كمان بالتحديد؟ قولوا لي في التعليقات، وقولوا لي ودكم نسوي مقارنة فئة متوسطة مع الأخ الأصغر اللي هو ال20، أو هذا أقارنه مع وحش دبل السعر، ونشوف شلون تطلع النتائج. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.